السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم من قلب مدينة أكادير والنواحي. تبارك الله عليكم البنات والعيالات فقط اللي بغاو يخدموا في l'emballage ديال الفلفلة، اللي بغاو يخدموا في l'emballage ديال الفلفلة ما عليهم الا يتواصلوا معايا على هذا الرقم اللي في هذا الفيديو. تواصلوا معايا، دخلوا عندي الواتساب باش نزيد نعطيكم معلومات اللي عندها علاقة بهذا l'usine ديال l'emballage ديال الفلفلة. بالنسبة للسكن راه كاين عندنا السكن، واي وحده كاينه في المغرب بغات تخدم يعني وبغات تسكن راه عندنا السكن. بالنسبة كذلك الا بغات يعني تجي راه transport على حسابنا، فين ما كنتي في المغرب transport على حسابنا، راه كتقطعي من عندك وملي كتجي لعندنا كتخدمي واحد 15 يوم وكنردوا لك الفلوس ديالك. ملي كتخدمي واحد 15 يوم كنردوا لك الفلوس ديالك. خص غير ديك ال ticket اللي كتشدي من عند مول الكار يكون كاتب فيها الثمن، يعني خص ضروري يكون كاتب فيها الثمن. الا كان ما كانش كاتب الثمن راه ما كتقبلش معنا. هذا هو اللي كاين. بالنسبة كذلك للضمان الاجتماعي راه اجباري، راه كنديكلاريو الناس اللي بغات تخلص على وليداتها، حنا راه عندنا déclaration اجباريه وكنديكلاريو. بالنسبة كذلك الناس اللي بغاو يخدموا راه خدمة على دور العام، خدمة راه ديما. كاين ناس معقولين، ناس بغينا ناس معقولين، بغينا ناس دراوش اللي بغاو يخدموا، عندهم مسؤوليات، عندهم وليدات وبغاو يخدموا على ريوسهم. فهاد l'usine ديال l'emballage ديال الفلفله راه غادي يخدم لكم وغادي تبغيوه. علاش؟ حيت هو على دور العام، ما عمرك تحبسي الخدمة راه ديما. الا بغيتي تخدمي المهم دوزي عندي الواتساب باش نزيد نعطيك المعلومات الكافيه. وتبارك الله عليكم والله يسهل عليكم ويسهل على امه محمد. تحياتي لكم وتقدير من قلب مدينة اكادير، وتبارك الله عليكم البنات والعيالات وتحياتي. وكذلك بالنسبة للرجال الفيديو الجاي ان شاء الله راه غادي ندير لكم واحد الفيديو باش تعرفوا، يعني حتى الرجال غادي يكون عندهم واحد الفيديو على حساب الخدمة ان شاء الله بحول الله. تبارك الله عليكم، تحياتي والتقدير فين ما كنتم.